عسلامتكم. اليوم باش نقدم لكم recette الروز الجربي على طريقتي انا. باش ناخذ دجاج نظيف مقصوص، حطيت شوية ملح، كركم، فلفل احمر، راس حانوت، زيت، كليل وزعتر فرشكين، زدتهم شوية فلفل اكحل وخلطت كل شيء وبديت نقص في الخضرة. قصيت السلق، السبناخ والبصل. خذيت صحفة كبيرة حطيت فيها الدجاج المفوح، زدت عليه شوية طماطم معجونة. خذيت الروز اللي غسلته من قبيلة وحطيته يستقطر في الغربال وحطيته وزيت وخلطت كل شيء وزدت عليهم شوية فلفل، ملح، كركم، فلفل أحمر، وحطيت شوية جلبانة وشوية حمص منفر. حطيت الخضرة وخلطت كل شيء. خذيت الكسكاس ودهنته من داخل بشوية زيت باش ما يلصقش. حطيت الروز يفور لمدة ساعة ونص. من بعد هبطت الروز، حطيته في قصعة، زدته شوية ماء يغلي باش يشربوا، زدته شوية نعناع شايح ورجعته للكسكاس باش يفور من جديد. بعد نص ساعة نلقى الروز طاب وسربيته، وصحة وبشفاء.